علاش بالثمن هابط على السوق؟ الجواب راه بسيط، حيتاش حنا كنجيبوا العسل من المناحل ديالنا، منتجين ماشي وسطاء. وشنو الضمانات ديال المنتجات الطبيعيه؟ اولا، المنتجات ديالنا حاصله على الترخيص الصحي، وثانيا، الا وصلك ال commande ديالك راه بامكانك تحلها قدام ال livreur وتشوف واش المنتجات اللي شتي في الفيديو كاملين واصلين، وإلا لقيتي شي حاجة ناقصه حنا راه كنعوضوك. شنو كاين في هاد ال pack البركه؟ الباقه كاين فيها العسل ديال الدغموس والعسل ديال السدر والعسل ديال الزعتر، زائد كيلو ديال املو باللوز واركان اللي مطحونين بالطريقة اللي تقليديه. وإلا خديتي هذا الخير هذا كنزيدو لك معاه 4 ديال الهدايا. شحال بقى لكم في هاد العرض باش يسالي؟ من شهر 7 والباقه طالقينها، والحمد لله لقات اقبال اللي كبير، وبقى لينا غير شوية في stock، قول شي ايام معدودة غادي تسالي. فاللي حالفو دابا الحظ ما عليه غير commander وغادي يلقاها وغادي توصل الطلبة بالدار وفابور. واللي ما حالفوش الحظ يسمح لينا بطبيعة الحال، راه باقي غادي نديرو باقات اخرين ان شاء الله، وكلشي غيكون غير على خاطرو ان شاء الله.